امهات اطفال توحد كتير جدا اول ما بتحس ان ابنها ابتدى يبقى عنده مشكله توحد، اول حاجه بتفكر فيها ان توديه حضانه عشان يختلط مع الاطفال. يا ترى فعلا صح ان احنا توديه حضانه يختلط مع الاطفال، ولا غلط انها توديه؟ سؤال يحتاج الى اجابه، وعشان نعرف اجابه السؤال ده خليكم معانا وهتعرفوا اجابته بالتفصيل. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. النهارده موضوعنا عن سؤال مهم جدا بيشغل تفكير كل هل فعلا لو انا وديت ابني اللي عنده توحد الحضانه هل فعلا هو هيستفيد ولا مش هيستفيد؟ ودي اول نصيحه الام بتبتدي تاخدها حتى من الناس اللي حواليها. ما دام ابنك متاخر في الكلام وديه الحضانه، هو من كتر قعده مع الاطفال هيبتدي يقلدهم ويبتدي يتعلم منهم ويبتدي يتحسن. الكلام ده فيه جزء صح وفيه جزء غلط. الجزء الصح كويس ان اي طفل طبيعي يمتلك الادوات اللي هو يقدر يتعامل بيها مع الناس. يعني طفل طبيعي بيرد على اسمه، طفل طبيعي بيتكلم، طفل طبيعي بيتواصل معانا، طفل طبيعي بيقلدنا. هو الولد الطبيعي دوت عنده الادوات اللي تاهله ان هو يقدر يتعامل مع الناس. فبالتالي يوم ما هتوديه الحضانه وابتدي يتعامل مع الاولاد حواليه ومع المدرسه، وان حضانه بيبقى فيها عدد كبير قوي من الاشخاص، طبيعي الولد بيبتدي يتعلم. لكن تعال نبص في طفل التوحد كويس مقارنه بهذا الولد. طفل التوحد لما نيجي نبص عليه، اول حاجه ما بيشاركش حد، قاعد لوحده. انت بنفسك بتشتكي ان هو لو جه اطفال او رحتوا مكان فيه اطفال ما بيهتمش بيه، او حتى ممكن يروح يبص عليهم لكن ما بيشاركش الاطفال، ما بيردش على اسمه، ما بيطيعش الاوامر، ما بيقدرش يقعد فترات طويله كويس. طيب الولد دوت ما بيتكلمش كمان. الولد دوت لما تيجي توديه حضانه ايه اللي هيغيره؟ يعني هو تصرفاته كده في البيت ما بيقلدكمش. طيب لما هيجي يروح الحضانه ايه اللي هيحصل بقى في الحضانه عشان هو يتغير؟ مفيش. هو الولد اللي موجود في البيت هو اللي يبقى موجود هناك، فهيروح هناك لا يتواصل مع احد ولا يتعلم كويس، ومستواه هيفضل زي ما هو، وانت متخيله ان هو هيستفيد، لكن هو حقيقه الامر طفل التوحد بهذا المستوى مش هيستفيد. طيب امتى الوقت الصح اللي احنا نقدر نودي فيه طفل التوحد للحضانه؟ لازم الاول اكسبه المهارات اللي تأهله ان هو يقدر يتعامل مع الناس. بمعنى ايه؟ بمعنى ان لازم الاول بيبقى او بعد ما شخص ابني ان هو عنده توحد هنقعد فتره تقريبا من 3 إلى 4 شهور تدريب متواصل. في خلال ال4 شهور دول انا عاوز كذا حاجه. 1، لازم اعود ابني انه يبقى مطيع وينفذ الاوامر. 2، لازم اعود ابني ان هو يهدى ويبتدي يجلس، على الاقل لازم يجلس في اليوم مش اقل من 45 دقيقه. انتوا طبعا عارفين ان اي نشاط في الحضانه او في المدرسه عشان نقعد نعمله الولاد بيقعدوا من نص ساعه الى 45 دقيقه. فاذا الولد مش متعود ان هو يقعد في البيت هيروح يقعد في المدرسه. ومشهور جدا، اسالي اي عندها توحد بيروح الحضانه او حتى بيروح المدرسه ما بيكملش 5 دقايق ومسايبهم وماشي، هو ما بيتحملش يقعد فترات طويله. فلازم تدريب الجلوس. نمره 3، لازم يبدا في الكلام. طب انا ما بتواصلش مع الناس كويس، ابنك لا بيتكلم ولا بيشاور، كل اللي بيعمله ان هو بيسحب ايدك عشان ياخد اللي هو عاوزه. لما تيجي توديه الحضانه ايه اللي هيختلف؟ فانت لازم الاول تعلميه الكلام، لازم الاول يبتدي يتكلم، على الاقل يبتدي يقول كلمات مفردة كويس. ساعتها هو امتلك الادوات للتواصل. ساعتها لما يجي يروح حضانة هيقدر يقول كلمة، يقول جعان، يقول باي، يقول كلمة، وبطل فكرة انه بيكره الكلام ورافض يستخدم الكلام وبقى بيتكلم. ساعتها يوم ما هيسمع اغنية هياخد منها كلمة. ساعتها يوم ما يشوف الاولاد بيتكلموا مع بعض هيبتدي ياخد منهم كلمة كويس. خلاص انت قدرتي توصلي الولد لمرحلة انه بيقدر يتواصل مع المجتمع، فلما هيروح الحضانة بالتأكيد هيستفيد. بل انا من ضمن الحاجات اللي احبها ان اول ما الولد يبتدي في الكلام ونوصل انه بيقول كلمات مفردة، بطلب من كل انها لازم فورا توديه حضانة عادية عشان يبتدي يتعلم وياخد خبرة التعامل. امتى هياخد خبرة التعامل دي؟ من التعامل مع الاولاد اللي زيه، من التعامل مع الناس. عمره ما هياخد خبرة التعامل الصح طالما هو قاعد في البيت مع ماما وبابا وما بيشوفش حد تاني. بس لازم يكون جاهز الاول عشان اقدر اوديه الحضانه، عشان اقدر استفيد من وجوده في الحضانه. لكن لو ما عندوش المهارات دي وجيت اوديه حضانه، اول حاجه عملتها وديته الحضانه، يبقى انت وقت ضاع بدون داعي. انا ما بقولش ان انت ما تودهوش، لكن ما تتوقعش ان هو هيستفيد، ما تتوقعش ان هو هيبتدي يتحسن. فاحنا لازم الاول نأهله
3-4 شهور، بعدين نوديه حضانه. بكده يبقى انت انجزت، وكده يبقى انت فعلا قدرت تفيد الولد وتقدم له اللي هو فعلا محتاجه. يا رب تكون المعلومه دي فادتكم. لو ليكوا اي تعليقات على موضوع الحضانه او ليكوا اي خبره في موضوع الحضانه، يا ريت نكتب ده في التعليقات تحت. ولو سمحتوا لو نقدر نعمل سبسكرايب واشتراك في القناه بتاعتنا، واشوفكم مره تانية في حلقه جديده من كلامي اونلاين.